بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا الله يا رزاق، يا الله يا بصير، يا الله يا مضل، يا الله يا فتاح، يا الله يا قدوس، يا الله يا كبير، يا الله يا غني، يا الله يا مغني، يا الله يا عزيز، يا الله يا جبار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الغافرين، رب اغفر وارحم وأنت خير العفوين. اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم. سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. ويا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم يا حي يا لا يموت يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ربي أنت الصادق المصدق وعدك الحق والقول منك حق، فاغفر لي ما تعلم وما لا تعلم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل ودلع الدين وغلبة الرجال. سبحان الشافي الكافي. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في سمعي، لا إله إلا أنت. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب وستار العيوب، وأتوب إليه. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربي إني لما أنزلت إلي
من خير فقير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي ذنوبي كلها دقها وجلها وأولها وآخرها وعلانيتها وسرها. رب اغفر لي وتب علي رب اغفر لي وتب علي. رب إني مغلوب فانتصر. رب إنني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب. سبحان العلي الأعلى سبحانه تعالى. سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي ورحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا ولا تحرمنا واتقنا ولا تعصمنا. اللهم اجعل أوسع رزقك علي من حبوس العصفور. اللهم بارك لي فيما رزقت وقني شر ما قضيت. يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا مالك يا قدوس يا سلام. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم. أنت الله العزيز الحكيم. أنت الملك القدوس. أنت الله الحليم الكريم. أنت الله خالق الخير والشر. أنت الله خالق الجنة والنار. عالم الغيب والشهادة عالم السر وأخفى. أنت الله الكبير المتعال. أنت الله خالق كل شيء إليه يعود كل شيء. أنت الله ديان يوم الدين لم تزل ولا تزال. أنت الله لا إله إلا أنت. أنت الله الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. لا إله إلا أنت الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. يا وكيل يا كفيل وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله
أسأله التوبة. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله.